السلام عليكم ورحمة الله. معاكم تيم 22 بنقدم لكم بروجكت بعنوان Problem of a Tanker Carrying Gasoline Moving Under Acceleration. نظرا لأن التانكر تراكس بيبقى وزنهم كبير جدا وحجمهم كبير مقارنة بأي وسيلة نقل تانية، بالإضافة إن هما بيحملوا جوا منهم في أغلب الأحيان flammable fluids، فبيبقى لازم إن احنا ناخد safety precautions في التعامل معاهم في كل حاجة. البريكوشنز اللي بناخدها في التعامل مع التانكر تراكس بتشمل كل النواحي، بداية من الدرايفنج تريننج، يعني لازم يبقى فيه مهارات قيادة، حتى السواق اللي بيسوقها لازم يبقى متدرب يتعامل معاها ازاي. تاني حاجة الرود سيفتي، بمعنى ان في مواصفات معينة للطريق هنتعرف عليها ممكن تبقى بتمثل خطر على التانكر تراك اللي ماشي عليه. ثم الكونتينر، وهي الحاملة اللي بيبقى فيها الفلويد ذات نفسها، لازم يبقى مراعيين الأمان فيها من حيث الماتيريال، يعني لازم المادة اللي احنا بنستخدمها تبقى ما بتمثلش خطر لا على الطريق ولا على الفلويد اللي جوه منها. تاني حاجة من حيث السايز، بيبقى في حجم معين هو دوت اللي مسموح بيه، مش مسموح بأكتر من كده. من حيث الشيب، هل هي بتبقى على شكلها سكوير ولا إليبس ولا سيركل، دوت هنعرفه خلال البرزنتيشن. بيبقى في بعض الاكسسوارز، بيبقى في بعض الفالفز والحاجات اللي بتضبط البريشر والتمبريتشر جوه الخزان، زائد ان يبقى في بعض السيفتي بريكوشنز اللي لازم ناخدها اثناء عمليه اللودنج والانلودنج بتاعه الفلويد اللي جوه التانكر تراك. باختصار، فهو التصميم بتاع التراك ذات نفسه لازم يبقى بيلبي احتياطات السلامه من حيث الماتيريال والدايمنشن والشيب، وده اللي هنتعرف عليه بشكل مفصل اثناء البرزنتيشن. الايديال تانكر تريلر بتاخد من حوالي 6000 ل 7000 جالون من الفلويد جوه منها، بمعنى ان اي كمية اكتر من كده بتمثل خطر على التانك بتاعي، بتمثل خطر على التراك. الماتيريال اللي التانك بيتصنع منها بتكون في غالب الاحيان يا اما ستانلس ستيل يا اما ألمونيوم، وغالبا ما بتكون انسيوليتد علشان خاطر الفلويد اللي جوه منها بيكون سنسيتيف للتمبريتشر، بالإضافة لأن التانك بيحتوي على temperature control علشان خاطر يتحكم في درجة الحرارة بتاعة الفلويد اللي جوه التانك أثناء عملية الترانسبورتيشن وأثناء عملية اللودنج والأنلودنج. مش بس كده، كمان وزن السائل اللي جوه التراك لازم ما يزيدش عن 45000 IBS، وكمان وزن التراك كلها لازم ما يزيدش عن 80000 IBS. السلام عليكم يا شباب، معاكم باشمهندس احمد فتحي. ان شاء الله هنتكلم على عمليات الشحن والتفريغ للتانك. عمليات الشحن والتفريغ دي بتبقى عملية خطيرة ومعقدة، وبتعتبر عمليات التفريغ والشحن للشاحنات الحاملة للمواد القابلة للاشتعال واحدة من اخطر المخاطر المسببة للحرائق والانفجارات، وده بسبب وجود الاستاتيك الكتريسيتي، الكهرباء الساكنة، اللي بقدر اتجنبها عن طريق عملية التقريض. فلو احنا مقمناش بعملية التقريض بيؤدي تدفق المنتج إلى تراكم الكهرباء الساكنة على الشاحنة، ده بيؤدي إلى ارتفاع سريع في الجهد على الشاحنة. وجود هذا الجهد بيسبب شرارة قد تؤدي إلى حدوث انفجار، ومعانا فيديوهات بتوضح الكلام ده. The Earthright RTR is the market-leading static ground protection system for road tankers from News & Gale, offering best-in-class protection for flammable material transfers in hazardous environments. Our patented Tri-Mode technology allows the Earthright RTR to achieve continuous monitoring of the road tanker throughout the loading procedure, with visual indication of a verified path to ground. This ensures the highest levels of safety available for operators, road tankers, and valuable plant equipment through protection from ignitions caused by electrostatic spark discharges. On ungrounded equipment, electrostatic charge buildup during the transfer of flammable and combustible products presents a hidden and very deadly ignition risk within hazardous process industries. Without adequate static grounding protection preventing it, movement of product through the vehicle or connected plant equipment will cause the charge level to increase. When the accumulated charge is sufficient, a spark discharge is highly probable. In flammable atmospheres, the consequences could result in fires and catastrophic explosive chain reactions. This potential risk of static charge accumulation can be managed through the correct installation and proper use of the Earthright RTR system, ensuring suitable grounding and preventing operation of equipment in unsafe conditions.
The unique tri-mode system provides a continuous visual indication of a verified ground with 3 reliable tests. Smart road tanker recognition ensures the clamp is connected to the main chassis of the road tanker. Static ground verification determines if the loading installation has a connection to true earth. Continuous ground loop monitoring ensures the connection to the grounded loading station does not exceed 10 ohms for the duration of vehicle transfer operations. A failure of any of these tests at any time, for example, removing the clamp, will shut down the transfer of product, provided it is interlocked correctly through the PLC or pump control system, in accordance with IEC, Senelec and NFPA guidelines. Combining visual indication, interlocking capabilities, static ground verification and continuous ground loop monitoring, the Earthright RTR system is Newson-Gale solution for tanker loading, unloading operations in hazardous area industries. Newson-Gale continuously invests in new technologies to provide innovative grounding solutions, providing safer working environments and optimum levels of control over electrostatic hazards for customers worldwide. Upon arrival, as far as the delivery of a product, making contact with customer relations, make verification the product that you are delivering to the tank that the customer wants the product into. And upon the positioning of the truck and trailer, inspect the area to make sure that there's no problems prior to getting started, and then hook up as far as the pump and hoses and the PTO jack shafts. At Liquid Trucking, we have different processes for certain deliveries or drop-offs. One was with air pressure, and the other one was using a roper pump, creating a suction out of the trailer. The difference is one of them, we're pressurizing the trailer, and the air pressure is what unloads the trailer under pressure. The one with the roper pump is creating a suction, and anytime that you start a pump, you always want to vent the top of the trailer. If not, it will actually collapse that trailer. You must have all your safety gear on. That includes hard hat, face shield, goggles, rubber suit, gloves, pants, and rubber boots. One drop of a corrosive material will eat through the layers of your skin, and it could create anywhere from a 1 to a 3 degree burn. The next thing is to pressurize the hoses to make sure that there's no leaks, whether it'll be a bad gasket in a hose or a bad valve on the customer's side. Once you release that, then you open up the valves and start your pump. The last thing you're going to open up is the internal valve on the trailer, and you're going to open that slowly. And once again, you're going to check to make sure that there's no leaks, either on the pump side, the hoses, all the way to the customer's tank. You want to make sure that all connections are secured at the cam locks, that are locked down, that way that they can't vibrate, and then you're going to have a spill once the cam locks disconnect from the connection. We're working with drivers, customers, and the dispatch center, and our operations, we run off Qualcomm for hours of service logs, and it corresponds with our dispatch operations center, to where the dispatchers keep an eye as far as the driver's location, how far he's got to get to the customer for the pickup, and making sure that he has enough hours for the delivery. The client needs to make sure that there's enough room in the tank for the amount of product that they ordered and that we're delivering. Once you get there, if the process goes well, from start to finish, you're looking about an hour, hour and a half for loading or unloading process. السلام عليكم، معكم مؤمن أحمد، وهتكلم النهاردة عن الميكانيكال ديزاين. طيب، أول حاجة محتاجينها في الميكانيكال ديزاين هي الماتيريال. هنستخدم ستيل 1010 و316، وده لأن من مميزاتهم إنهم مقاوم للتآكل، أداء عالي عند اللو تمبريتشر، لكن لهم عيوب برضو إن هم غاليين ولو ميكانيكال سترينث.
وزي ما احنا شايفين في الجدول هنا سعة كل خزان بيبدأ من 2.5 متر مكعب وده صغير جدا، وبيوصل لحد 50 متر مكعب وده كبير جدا، وده بيعتمد على قطر الخزان وطوله. تاني حاجة في الديزاين وهنشوفها في المسألة هي السنتر اوف جرافيتي، ودي مهمة جدا في حل مسألة أقل نص قطر زي ما هنشوفها في المسألة كمان شوية. وزي ما شايفين في الصورة اللي تحت جبت السنتر اوف جرافيتي عن طريق برنامج السوليد وركس. وكمان مهمة جدا في السيفتي، بمعنى ان كل ما نقلل السنتر اوف جرافيتي بنزود السيفتي، وده مهم جدا. وهنشوف دلوقتي المسألة مع زميلنا بلال. بسم الله الرحمن الرحيم، معكم زميلكم بلال احمد كمال. دلوقتي هنشرح ازاي نجيب الراديوس اوف كيرفيتشر. اول حاجه انا بيأثر عندي في مركز الثقل قوتين. اول قوه هي قوه الوزن، وقوه الطرده المركزيه، ودي بتأثر في عكس الاتجاه بتاع التيرنينج الام في سكوير على الار. تمام. هلاقي ان انا عندي عند العجل بيأثر لي ريفليكشنز، ردود افعال ام في على الاثنين عند كل عجله. طيب احنا قلنا ان الكيس اللي اشتغلنا عليها هي كيس ال 15000 لتر، وفي الحاله دي بيكون عندي ستاند الارتفاع بتاعه 1500 مللي. فبالتالي جيت في الجدول بتاعي في حاله ان التانك مليان على الاخر، في حاله ان انا عندي مليان نص التانك، مليان نص التانك ومليان ربع التانك، جبنا السي جي بعده عن قاع او اقل نقطه في التانك، وفي نفس الوقت جمعنا عليها ال 1500 مللي علشان نجيب البعد عن مستوى العجله. هنبتدي ناخد العزوم عند عجله من العجلتين، هتظهر لي المعادله ديت. يبقى مجرد ما اطير الماس مع الماس مع الماس هيظهر لي علاقه بين الار، الفي سكوير، الجي والال والاكس. طيب انا هعمل ايه؟ انا دلوقتي هفرض السرعات المختلفه مع حالات ملء التانك المختلفه. هفرض عند سرعه 20 30 40 على اساس ان هو بيهدي قبل ما يهبط. طيب عندي التانك قلنا مره مليان على اخره، مره نصه، مره ربعه. هلاقي انصاف الاقطار بمجرد التعويض في العلاقه ظهرت لي. يظهر عندي ان اقل نص قطر هو الاثنين ب 52 متر. طيب انا برضو الاحظ حاجه، ان انا كل ما ازود حموله التانك وازود السرعه بحتاج نص قطر اكبر علشان اعرف احود. هيكمل معاكم زميلنا احمد نشأت ليه الشكل البيضاوي بيبقى احسن من الشكل الدائري والمستطيلي في حالات تصميم التانك. شكرا. السلام عليكم شباب، معاكم احمد نشأت. دلوقتي في سؤال عايزين نجاوب عليه، وهو ليه الخزانات ذات المقطع البيضاوي افضل من الخزانات ذات المقطع الدائري؟ طب قبل ما نجاوب على السؤال ده اكيد هيخطر على بالنا سؤال تاني، وهو ليه ما بنستخدمش الخزانات ذات المقطع المستطيلي علشان ننقل الفلويدز، مع ان الساعه التخزينيه ليها اكبر من الخزانات ذات المقطع الدائري؟ واجابه السؤال ده هلخصه في 4 نقط. اول نقطه stability. الخزانات اللي بتنقل زيوت قابلة للاشتعال تحتاج تكون مستقرة بأكبر شكل ممكن، وده بيتحقق في الخزانات دائرية المقطع لأن السنتر اوف جرافيتي بتاعها قريب من الأرض. تاني نقطة weak point أو weak structure. الخزانات مستطيلة المقطع لها بنية ضعيفة بسبب إن الخزان ليه جوانب وأرضيات مسطحة، وبالتالي بيكون فيه ستريس على الحواف، وبالتالي بتكون سهلة الكسر تحت ضغط عالي. تالت نقطة extraction of liquids. هنا الخزانات دائرية المقطع تكسب ميزة حاسمة، وده لأن لما بنيجي نصرف الليكويد في المقطع، فالمقطع الدائري بيساعد الليكويد إنه يتحرك ناحية الفتحة، وبالتالي مفيش هدر في المنتج. لكن مستطيلية المقطع ما بتساعدش الليكويد إنه يتحرك ناحية الفتحة، وبالتالي تفضل كمية من الليكويد في القاع، وبالتالي هدر للمنتج. رابع حاجة less cost more productivity، وده لأن الخزانات دائرية المقطع بتقدر تخزن كمية أكبر من المنتج لو اتصنعت بنفس كمية المواد اللي اتصنعت منها الخزانات مستطيلية المقطع، وده بيخليها عملية أكتر. كده خلصنا 4 نقط، بس في حالة واحدة بس بنستعمل فيها الخزانات مستطيلية الشكل، وهي عربيات المطافي. طب اتفقنا إن الخزانات لازم تبقى دائرية المقطع لما نستعملها في نقل الفلويدز عموما. دلوقتي نجاوب على سؤالنا الأساسي، ليه المقطع البيضاوي أفضل من الدائري؟ وده مع إن الساعة التخزينية للدائري أكبر منها في البيضاوي لنفس السيرفيس اريا. ده لأن كل ما كانت السنتر اوف جرافيتي أقرب للأرض، كل ما كانت الشاحنة اللي شايلة الخزان مستقرة أكتر، والعكس صحيح. طب نثبت الكلام ده رياضيا إزاي؟ اول حاجه نفرض خزان دائري وخزان بيضاوي ليهم نفس السيرفيس اريا. قبل ما نكمل ممكن حد يسال سؤال، طب انت عرفت ازاي ان السنترويد في مركز كل شكل؟ بكل بساطه عرفته بطريقتين، الاسهل كانت بالسوليد والاصعب عن طريق الفانكشن بتاعت السنترويد الموجوده فوق قدامكم. هناخد العزوم عند نقطه A مره للدايره ومره للإليبس، هيطلع لنا ان الاوفر تيرنينج مومنت في حاله الدائري اكبر منه في حاله البيضاوي. وبكده يبقى جاوبنا بفضل الله على السؤال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.